ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا فرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته واعذنا من مضلات الفتن. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم ارزقنا طيبا واستعملنا صالحا. وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب.